إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو يحيي الموتى وهو يحيي الموتى وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي فالله هو الولي فالله هو الولي فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو يحيي الموتى وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهو السميع البصير. وهو السميع البصير.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ليس كمثله شيء ليس كمثله شيء وهو السميع ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن إنه بكل شيء عليم صدق الله العظيم. تحت أمرك عم الحاج. كانت له قرآنية عطرة مباركة من العالم القرآني الشيخ عبد العطار ومطابق القراء بمصر من يمركز مدينة منشاة أبو عمر تكريما للراحل الكريم المرحوم محمد عبد الفتاح أبو سرحان. حيث يتقدم الدكتور جمعة فتاح سرحان، الدكتور حسني عبد الفتاح سرحان، الحاج رياض عبد الفتاح سرحان، الدكتور محمد عبد الفتاح سرحان، الدكتور محمد جاد يتقدمون بأسماء أيام الشكر والتقدير والعرفان لكل من أتى يقدم بواجب العزاء. شاكر نقيب الأطباء الدكتور حمد المسعودي الذي شرف به المكان لتأدية واجب العزاء. الشركات العالمية والهندسة الصوتية أولاد أبو لبيب وأبو رزق منشأة أبو عمر، فرشا بنار الحديث الحيسامي رزق مركز مدينة منشأة أبو عمر. واجب الضيافة فهات أولاد المحيصة المتر جون وبلال منشأة أبو عمر. شكر الله سعيكم جميعا.